واليوم غادي ن partager معكم نهار ديال الخدمة ديالي. من بعد ما جمعنا ال matériel ديالنا، شدينا direct الطريق، واللي كانت تابعنا اكثر من 3 سوايع ديال الطريق. داكشي علاش قررنا نوقفوا في وسط الطريق باش نتعشاو، باش منين نوصلوا direct نعسو. وداكشي اللي درنا. une fois وصلنا، كل واحد شد بلاصتو وجبد عليها بنعسه حتى الصباح. صباح الخير عليكم. من بعد ما فقنا، فطرنا، ودابا يبدا المعقول. اول حاجة كندير، كنجبد ال matériel ديالي، كنقاد stabilisateur، نقاد ليها التوازن ديالها، ومن بعد كنبدا الخدمه. نقادو اللمسات الاخيرة stabilisateur. ايوا من بعد ما قادينا stabilisateur، دابا جات الوقيته ديال الخدمه. كنصور اي حاجة كاينه في هذا الكافي. وباش تعرفوا اشنا هي خدمتي اليوم، هي نصور هاد station. من بعد ما سالات خدمتي، دخل l'équipe ديال l'animation اللي استمتعنا معاه طبعا، والاجواء اللي كانوا بالليل يا سلام. من بعد منها تعشينا، وبهكا غيكون سال الفيديو وصلت الخدمة تاعنا. نشدو الطريق لمدينة اكادير، وكان معكم انور فيتي. تهلاو.